بمثل هاليوم انسمعت زلغوطة زحلة بكل أرجاء لبنان. ولد ميشيل وصوته ملا الدنيا. ميشيل صار وائل، وائل أصبح من أهم أصوات الشرق. وائل كفوري المطرب اللبناني اللي سحر القلوب وأطرب الأذان سنة بعد سنة، بيبقى استثنائي الموهبة ومتوهج الحضور. من كل جمهور وائل ولكل جمهور وائل، إذاعة وتلفزيون أغاني أغاني بتبس على مدار الساعة أجمل وأروع أغاني وكليبات وائل كفوري. Happy birthday to the star of the day، وائل كفوري.